سلام كبيدات، كي دايرين حبيباتي؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم بخير؟ كلشي على هاد الشعواطه، على هاد الشوكة اللي دايرها فوق راسي. كي دايرين كبيدات؟ لاباس عليكم؟ كلشي هو هذا، كلشي مزيان. كبيدات، كما انا ما كنبخلش عليكم بالنصائح، ما كنبخلش عليكم بالمعلومات، ما تبخلوش عليا حتى نتوما ب like اولا ب j'aime اولا ب me gusta اولا كل واحد شنو كيقول ليها. المهم كبيدات، وبالتعاليق بطبيعة الحال، وبارطاجيو الفيديو. كيفاش تبارطاجي الفيديو؟ ضغطي على هذاك السهم اللي لتحت وتصيفطيه للناس اللي عندك في الواتساب، اولا ديري في story عندك في الواتساب، دير لا copier coller وديري في story عندك. المهم كبيدات ديالي، بزاف منكم كتقولوا لي نورا كيفاش جيتي حارقه، نورا كيفاش حرقتي، نورا كيفاش كيفاش كيفاش. انا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقول لكم كيفاش حرقت وكيفاش جيت حارقه من المغرب لهنا لاسبانيا، وكيفاش جلست وكيفاش فين مشيت وبزاف ديال الحوايج. والانستغرام بغيتو تتبعوا اليوميات ديالي انا ولدي، حيتاش بزاف ديال الحوايج ما كنقدرش نحطهم هنا في اليوتيوب او لا في التيك توك، ما كنحطهم في الانستغرام، لان الناس ديال الانستغرام واحد الناس اللي كيبغيوني، لان الانستغرام ما كيمشي له الا اللي كيبغيك، ماشي بحال الفيديو ديال اليوتيوب ولا ديال التيك توك خطره وحده كيطلع لك في وجهك. الرابط ديال الانستغرام البنات راه لتحت في التعاليق، غادي تضغطي عليه تدخلي direct. اما الا ما كانش عندك تيليشارجيه، راه الانستغرام زوين بزاف بزاف بزاف. كيفاش جيت لاسبانيا، من جيت فين مشيت، المهم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله غادي نقولهم لكم. المهم البنات، انا جيت في 2018، جيت فيزا وحرقتها. صراحة ما كنتش ناوية نحرقها، انا كنت ناوية غادي غير نجلس داك الشهر و10 ايام شهرين هكا ونرجع في حالاتي، لان داك الساعة ولدي كانت عنده 5 سنين، كان صغير، ها هو حدايا كنشوف فيه كان صغير، يعني ما عمري ما فرقته، ما عمري ما خليته بوحدو ولا، يعني ما راه حتى باش جيت ديك المجيه البنات باش جيت، والله العظيم نقول لكم يمكن ما تجيكم bizarre، تجيكم يعني غريبة، ولكن انا ما عنديش ديك العقلية نتاع، ما كانتش عندي، ما عمري في حياتي كانت عندي داك العقل انني نجي لاوروبا، او حتى ديك المجيه اللي جيتها وديك الفيزا اللي درتها وكل شيء ماشي انا اللي درتها. انا حتى عيطوا لي نورا اجي تبصمي، اجي تسني، اجي مانيش عارفه شنو، نهار اللي احتاجوني انني كلشي دارتو هما. وغادي نقول لكم علاش السبب. نهار اللي جيت بحال مدفوعة، بقاو يقولوا لي بنات عمي سيري وغادي تبدلي جو وهادي وما ترجعي ومالكي انت راك ماشي بزاف ومناش سيري شوفي العالم واحد اخر وشوفي ولدك ما عليه والو، راه هنا معانا، راه مع امك، راه طاطا. المهم واخا قلت نمشي نشوفوا شنو كاين في ديك البلاد. المهم جيت انا ما عنديش فين نمشي، ما عندي حتى شي واحد فين نمشي، يعني ما عندي لا حتى شي واحد، ما عندي لا عائلة، لا مش ما عنديش عائلة، كاينين ولكن دوك النوع اللي كيقول اللي كيبغي يشوفك تاكلي من الصلاح وتصفي التراب، فهمتوني البنات؟ alors جيت صافي، جيت راكو عارفين، المهم كلشي جيت بفلوسي، جيت برزقي، جيت كلشي. وكنتفاجئ بما كتعيط لي كتقول لي قلبي على راسك، ما عندك مجيه، ما عندك رجعه، ما عندك. بقيت كنشوف فين غادي نمشي، اش من بلاصة نشدها، ما كاين حتى شي واحد كنعرف، حتى شي واحد، ما عندي لا صحابات كي الناس، ما عندي عائلة كي الناس، ما كاينش. بالرغم ان عندي ولد خالي في فرنسا، ولد خالي واحد اخر في هولندا، عم الوالدة في المانيا، يعني ما بنت عم الوالدة هنا الله يكثر خيرها، هذيك الصراحة هذه قالت لما تجي عندي مرحبا بها. ومن هذا الفيديو كنقول لها شكرا لك بزاف عمارة بنت عم الوالدة ديالي، كنقول الله يخلي لك وليداتك والله يعطيك ما تمنيتي. راه غير الكلمة الزوينة، غير الكلمة الزوينة راه كتبقى، الكلمة الزوينة ما عمرها تنسى. المهم ها هي عرضات عليا وكبرات بيا، وانا ما مشيتش لحد الان، راه عندي عليا 5 سنين هنايا، ما عمري مشيت لدارها ولا، يعني غير الوقت وصافي. mais ما بغيت نمشي حتى عند شي واحد، بغيت نشوف نورا اش غادي دير. هذه هي الحاجة اللي زوينة فيا، انني كنزعم وما كنخافش الحمد لله. المهم قلت لها انا فين غادي نمشي، اش هذا، اش اخصي فين غادي نمشي، منين غادي نجي. المهم هضرت مع واحد نسيبنا، قالت لها الله يرحم لك الوالدين الا تعرف شي واحدين، يعني شي واحد تما عندك شي حد تما ولا. هضر مع واحد صاحبو، هذاك صاحبو ريفي على ما اظن، المراة ديالو ما تاهي من الشرق عندنا، المراة ديالو الله يعمرها، اللي يعمر لها الدار. المهم واحد الناس اللي مزيانين عندهم، مشيت هما اللي قلبوا لي الخدمة، هما اللي بزاف ديال الحوايج. alors علاش ما قالت لي سيري، علاش ما قالت لي سيري غير بدلي الجو وخطره وحده وهي تقول لي تجلسي تما. البنات المرة متلقى في المغرب بالنسبة لبزاف ديال الناس والو، لا تسوى ولا تصلح اي شيء، ماشي لا تسوى ولا تصلح. دابا كي كتكوني مطلقه يعني كيتخيل لهم مانيش عارفه، بحال لي واحد المجرمة، كتولي مجرمه في المجتمع، كتولي انك تقدري ديري اي حاجه، كتولي انك تمشي تفسدي normal، كتولي انك صافي مشيتي للدعاره نيشان، كتولي انك صافي توليتي patronne ديال patronات. الا خدمتي راه مشيتي تفسدي، الا خرجتي راه مشيتي مع الرجال، الا جيتي retard راه كنتي بايته عند شي واحد، الا هكا هكا. وانا ما كان على بالي حتى بشي واحد، انا ملي كنت في المغرب البنات ما كان على بالي حتى بشي واحد، نخرج فوقاش ما قالها لي راسي، نرجع للدار فوقاش ما قالها لي عقلي. alors هاد العناد، هاد المغنات اللي كان فيا انا هو اللي خلى ما تصيفطني هنايا، لان انا كنت عايشه مع دارنا ومع جوج خوتي ولاد. البنات انا نهار اللي طلقت، شنو هي الفكرة اللي كانت عندي في العقل؟ الفكرة اللي كانت عندي في العقل هي انني غادي نجمع، غادي نخدم، وغادي ندير واحد شوية ديال الفلوس، وغادي نمشي لواحد المدينة اخرى اللي هي كازا او لا طنجه. كازا وطنجه اللي كانوا عندي في العقل، هما اللي كانوا عندي في العقل. كنت غادي نقول غادي نمشي لتما وغادي نخدم في اللي كان في restaurant، ونخدم في اللي كان. وكنت ناويه نتزوج، ما نكذبش عليكم، كنت ناوية نقلب على راسي ونتزوج. وبطبيعة الحال ولدي في سنية ما غادي نخليه حتى لشي واحد. هذه هي العقلية اللي كانت عندي ملي كنت في المغرب. jamais كانت عندي البنات، انا راه jamais كان عندي العقل ديال اوروبا. انا كان كيجيو ال vacances وبحال لا شيء بالنسبة ليا. والطريق ديالي كان في هولندا، وعجوزتي الاولى، عندي حتى العجوزة الثانية البنات باقي مازال ان شاء الله قريبه. العجوزة الاولى هولندية قوريه، يعني ما عمر والطريق ديالي كان عنده الوراق ديال هولندا، كيمشي ويجي. jamais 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 سمع مني الزواج تاع 6 سنين وتعارف ديال 3 سنين غير في التليفون. ما كان شايفني، ما كان شايفاتو، كنت شايفاتو في التليفون داك الوقت اختي. ما عمرني قلت له ديني او لا دير لي الوراق او لا علاش ما jamais. كيمشي ويجي، ما عمرو سمعها مني وما عمرو كان غادي يسمعها مني، لانني انا عاد ولا قبل انا كنت عايشه مزيان في المغرب، يعني ما محتاجاش الفلوس ولا شي حاجة باش حنايا ما وبا كما ديما كنقولها في الفيديو ديالي طلقوا. كنت انا صغيرة وحتى ما كانت صغيرة وربانا جدي، وجدي واحد السيد كساب، عنده الكسيبه، عنده البلادات، عنده الاراضي، واحد السيد اللي ليه ماشي ديالو، كل 15 يوم كيذبح وكيدير العراضات للجيران، يدير العراضات، يعني الخير مزلع، الخير مشتت. ما محتاجه لا فلوس، ما محتاجه خارج، ما محتاجه اوروبا، ما محتاجه حتى شي حاجة ما نهائيا. المهم ولكن كيطلق صافي بداو المشاكل. علاش كونايا دابا خوتي ماشي كيهضروا معايا انا، كيمشيو عند ما. علاش راها تخرج؟ علاش راها دير؟ علاش راها كتلبس؟ علاش ما ديرش الفورانه؟ علاش راها تخدم؟ علاش راها الخدمة؟ راه خاصني نخدم اخويا، انا راه عندي واحد الولد، هاد الولد هذا من غادي يولي عنده 21 عام وهو عنده بنت، انا خويا عنده بنت، ديك البنت ملي غادي دير 16 عام داك الساعة غادي يولي ولدي ماشي ولد اختو، غادي يولي ولدي واحد غريب. علاش غتشوف فيها؟ علاش غدير لها؟ علاش مش عارفه؟ راه دخل عليها وهي كتلبس، راه دخل عليها وهي كدوش، راه دخل عليها وهي كدير. داك الساعة غادي يولي ولدي يمشي للزنقه، يمشي للتشرد، يمشي لبزاف ديال الحوايج اللي خايبين. داكشي علاش انا خدمت انا البنات، انا خدمت في ال restaurant، خدمت عند النساء، عند الخانزات حاشاكم بنص الثمن، درت ال ménage، كلشي خدمته انا في المغرب. والفلوس اللي كنت كنتخلصهم كانوا كيمشيو للبنكه وكيبقاو في البنكه، ما كنت كنخرج حتى فرنك منهم. كنت كنقول باش ولدي من يكبر يبيهم، الا كان كيقرا، راكم عارفين في المغرب خصك الرشوة باش توظفي، الا كان كيقرا يلقى بعدا مليينات باش يدفع باش يتوظف. ما قراش، ما كانش عنده القراية، مع العلم انه ما شاء الله ذكي بزاف، عنده العقلية ديال القراية ما شاء الله، يا ربي ان شاء الله يتوظف يولي شي حاجة هنايا في اوروبا. يدير واحد المحل في المغرب، في النهار يخدم فيه وفي الليل يبات فيه. انا واحد الانسانة كنفكر لبعيد البنات، انا واحد السيدة كنفكر لبعيد بزاف. علاش هاد الخدمة هذه راني خدامها انا ديال التجارة الالكترونية ديال الدار ديال الاونلاين، كنخدم على راسي وكنخدم على ولدي، لان في الشهر كتجيبي 8 9 10 المليون، كتجيبي واحد الفلوس اللي تقدري تخدمي 3 سنين 4 سنين في اوروبا ما تجيبيهمش، كتجيبيهم في الشهر في الخدمة. والتجارة الالكترونية البنات، الخدمة الاونلاين او التجارة فيما كانت، ربي مطيح فيها واحد البركة واحد الرزق، لان الرسول عليه الصلاة والسلام كان تاجر وربي مطيح واحد البركة في التجارة. داكشي علاش البنات اللي عندهم الوراق وهنايا في اوروبا مرحبا بكم تخدموا معايا. المهم البنات، انايا واحد الانسانة فين ما لقيتيني كنخدم. انا دابا كنخدم هنا في الاونلاين، نلقى شي خدمة اخرى نمشي نخدم. نخدم هنا ونخدم هنا ونخدم هنا ونخدم ليه، واخا نجيب مليار في الشهر نخدم، ما نبغيش نحرم راسي حتى من شي حاجه. المهم ان شاء الله غادي غير نفوت هاد سميتو ديال العرسي ان شاء الله، ونتبالى بداري ان شاء الله، نشوف واش نبيعها ونشري اخرى كبيرة ولا نمشي عند راجلي ونكري هادي نصاوبها. المهم بغيت ندير واحد الحاجة مهم، اولا ندير نشري واحد l'appartement في المغرب. المهم بغيت ندير واحد الحاجة اللي تبقى ليا ولولدي. المهم ان شاء الله شي appartement في المغرب. اه نشري appartement في المغرب، صافي مشات ان شاء الله. ان شاء الله اول حاجة نمشي نديرو الشفط، نمشي نحيدو الشحمه بعدا في تركيا تما ريح الله عارفين. ما نديرش، ما بغاش يقول لي تموتي، قال لي غادي تموتي، كيقول لي تموتي الا مشيتي درتي الشفط، ما تمشي ما ديريش، خلي الشحمه. المهم البنات، يعني اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للناس اللي في المغرب وباغيين يجيو حارقين وباغيين يحارقوا، كل واحد وكيفاش. كاين اللي باغي يجي في الزودياك يبغي يجي حارق، انا هذيك ما نجيش فيها، واخا ناكل التراب، شفتو ناكل التراب في بلادي وما نجيش في الزودياك البنات، ما نجيش وما نموتش في البحر وانايا زهري قليل. ما نقدرش. انايا الحمد لله جيت فيزا، جيت كما كنقول بالوريقات ديالي، جيت مكرمة في ال bateau. يعني اي واحد يعني باغي يحرق ولا باغي يجي ولا مستعد انه باش يجي ولا اللي نقول لك وهي انك تكوني حرشه وتكوني قاده وتكوني لاله اولا تكون سيد الرجال. لان علاش هنايا واحد الغابة، هنا اوروبا واحد الغابة. كيفاش واحد الغابة؟ وسمعيني مزيان وراه كنهضر معاكم من القلب ديال القلب ديالي. هنايا حنا ما كنتعاونوش مع بعضياتنا. هنايا الا كنتي خدامه مزيان ولد بلادك يخرجك من خدمتك، كنتي مزيانه مع واحد الصاحبة بنت بلادك تفرقك عليها، كنتي مزيانه مع راجلك بنت بلادك تبغي تطلقك. يعني خصك تكوني لاله ومولاتي وتكوني حرشه، تكوني حرشه. ديري لي حرشه، ندير لخو لولدي الحرشه، ولدي هو بغى الحرشه، بغيت الحرشه ولدي صافي. المهم والله الا اختي، المهم الصحابات ما ديريش صاحبه، صاحبتك جيبك وخدمتك. قالت لك شي وحده قلبي لي على خدمة ولا اجي بغيت نكري معاك ولا بغيت ندير معاك ولا بغيت نفعل معاك، قلبي لها في جهة اخرى، عاونيها اختي بنت بلادك، الله يكثر خيرك والله يكثر خيرها حتى هي، عاونيها بعيد، شوفي لها خدمة بعيدة على مدينتك، شوفي لها الكرا بعيدة عليك، تقاتلي خلصي كريتك. هنا راه كاين ما يدار، حتى في المغرب كاين ما يدار. شتي يكون عندك العقل والله العظيم، ويكون عندك العقل ويكون عندك المخ، راه في المغرب وديري، في المغرب وديري. انا راه كما قلت لكم، انا راه جيت هنا غير سيري تحوسي، وليت ما ترجعيش دبري على راسك. انا ما جابني لا جوع ولا عطش لا والو، كنت خدامه تما، ولو كان بقيت تما عرفتوا واش ندير، راه ما تخيلوش واش تندير. راني هنايا وراني دايرة ما نقول لكمش، البيع والشراء، كنخدم هكا خدمات على برا، ما نقول لكمش. وان شاء الله ناوية عاوتاني غادي نجيب الحوايج، كنقلب على الناس في تركيا باش نبيع الحوايج الكسوة. انا فين ما قالوا لي كاين الفلوس نمشي، ما يهمنيش انني كنتخلص 1000 ولا 2000 الاورو، الله يجعل البركة. لا بصح القناعة زوينة، ولكن عاوتاني الا كان عندك واحد الطموح كبير راه حتى هو زوين، حتى الطموح راه زوين، انك تكوني طموحه. والحمد لله ما حد بنادم عنده الصحة وينقز هنا ونقز هنا ونقز هنا ويطار هنا ويطار لهيه، الواحد يستغلها، لان راه غادي يجي واحد الوقت راه ما تقديش طيح لك غير من الساك ديال شعرك، ما تقديش تعطيه باش تهزيه. داك الساعة فين يديوك تمشي لدار العجازه اولا تكرفسي، الا كنتي في المغرب تكرفس ديال بصح. اما هنا في اوروبا هنايا راه كاين كيصيفطوا الناس البنات، يعني الدولة كتكلف بالناس الكبار، اما تما راه ما كيتكلف بهم حد، كيموتوا بالعطش وبالبرد وبالجوع في الزنقة. Alors خص الانسان ما حدو صغير يستغل ديك الصحيحة اللي عنده ويضرب هنا ويضرب هنا ويضرب هنا ويضرب لهيه، وياكل مزيان ويلبس مزيان، في نفس الوقت ما يبدلش، يلبس مزيان. راه كاين الحمد لله كسيوات، كاين الحمد لله بزاف ديال الحوايج. Alors الناس اللي في المغرب وباغيين يجيو حارقين، فاش ما بغيتو تجيو في زودياك، فيزا، في طيارة، في فلوكه، فاش ما بغيتو تجيو، اللي ننصحكم به وهي انك تكوني لاله ومولاتي. الصحابة تخليهم اختي في المغرب، ما عندك ما ديري بهم هنايا. وقلت لكم التجربة ديالي انايا الحمد لله كيفاش جيت فيزا في التالي صدقت حارقاها الحمد لله. ولدي خليته عنده 5 سنين، دابا الحمد لله راه غادي يدخل ل 10 سنين، جبتو هاد العام. راه كاين les vidéos غادي نخليهم لكم. نهار اللي مشيت المغرب، نهار اللي جبت، نهار درت مفاجاة لدارنا، ما قلت لهمش بلي راني جاية وكل شيء. كريت الحمد لله بارتما، كريت جوج ديال البارتمات بالفلوس ديال الشركة اللي انا خدامه فيها الاونلاين. كريت البارتما في الناظور في المدينة فين حطاتني الطياره، كريت بارتما في الوجده، جبت خوتي تما، جبت تما. المهم صراحة بزاف بزاف ديال الحوايج فاتوا، يعني ما شاركتش معكم كلشي لانني كنت بحال مخلوعه، بحال مصدومه، بحال يعني 4 سنين ما مشيتيش للمغرب وكتلقاي امك كبرات، خوتك كبروا، ولدك كبر، يعني بزاف ديال الحوايج تبدلوا، المدينة تبدلات، يعني بزاف ديال الحوايج، بزاف بزاف بزاف. بحال مشيت مصدومة مخلوعه، مانيش عارفه تخلط عليا كلشي وما صورتش بزاف ديال الحوايج. mais هاد المرة ان شاء الله راني ناوية ان شاء الله بقدره الرحمن، وغادي نقول لكم فوقاش من نهار اللي غادي نقرب نمشي غادي نقول لكم راني غادية ان شاء الله، باش نشوفكم، باش نشوف المتتبعات ديالي ان شاء الله تما. وكنشكر دوك الناس اللي مشيت عندهم وقفوا معايا، الحمد لله على نيتنا نرزقون. الانسان ماشي البنات قضية الزهر، ماشي تقولي لا انا ما عنديش الزهر ولا، والله ما فيها لا زهر، ما فيها حتى شي حاجة، فيها القلب ديالك. الا كان القلب ديالك زوين راه واخا كيفوتوا بزاف عليك حوايج خايبين في حياتك، ولكن ربي كيعوضهم لك بواحد الحوايج اللي كتقولي الحمد لله يا ربي الحمد لله، ربي كيعوض. واللي قلبه خبيث واللي قلبه ماشي زين واللي كيبغي الشر للناس، كيظلم، كيحقر، كيكذب، كيشهد الزور، كيحقد، كيعايرك بلا سبب، بزاف ديال الحوايج، هذاك السيد راه غيتكرفص بالبيه، غيتكرفص بالبيه، بالمزيان بالمزيان بالمزيان. نكذبش عليكم نقول لكم انايا واش راني فرحانة هنايا، واش راني سعيدة، صراحة فرحانة مزيانه بخير، mais كيجيك داك الحنين ديال البلاد، كتقولي يا ريت لو كان ما جيتش. انا ما نكذبش عليكم كنقول بعض المرة يا ريت لو كان ما جيتش، لانني انا كي تعمقت في القانون ديال اوروبا وفي القانون ديال الدولة اللي راني فيها، وشفت بلي كاين بزاف ديال الحوايج. انا ملي كنت في المغرب كنت كنسمع الناس كيقولوا بلاد القانون، كيقولوا كاين الطبا، كيقولوا كاين مانيش عارفه، mais جيت هنايا ما لقيتش داكشي اللي كيقولوا، ما لقيتش داكشي. شنو اللي لقيت؟ لقيت كتخدمي على الدولة، لقيت كتخدمي، كتبقاي تخدمي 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 وتدمري، ومن يكمل العام كتقول لك الدولة اجي قسم معايا داكشي اللي تخلصتي اللي ضربتيه في العام كامل. القضية ديال الاطباء كتشدي ال rendez-vous على 4 شهور، على 5 شهور. دابا انا راني كنتسنى واحد ال rendez-vous، دابا انا راني 3 سنين، 3 سنين وانايا باغا واحد ال rendez-vous، 3 سنين وانايا غادي نقول لكم ديال منش ما تحسبوش راه ديال شي حاجة. عندي les règles ماشي مريقله، عندي les règles كتجيني 3 المرات في الشهر، كتجيني 2 المرات في الشهر، الهرمونات عندي مخربقين. alors روحي انت وال rendez-vous 4 شهور، 5 شهور، 6 شهور، هادشي ما كاينش حتى في المغرب. في المغرب ما كاينش، في المغرب يعطيوك rendez-vous الا تعطلوا عليك يعطيوك شهر، شهر ونص الا تعطلوا عليك. هنايا لا، هنايا يمرمدوك يتكرفصوا عليك تكرفيس ديال مزيان. وإلا فكرتي ولا بغيتي تفكري انك تمشي لل privé، تمشي عند طبيب اخصائي privado، يعني تخلصي بالفلوس، الدواء يضربوك فين تسكن العمر ديالك. لانني انا مشيت privé باش يعني نريقل الهرمونات ونريقل داكشي privé، كنت كنشرب واحد الكنينه من ضربت لها الحساب ل3 شهور، لقيت راسي كنخلص فيها 6000 درهم، كنشرب ديك القرصه وقيله مرة في السيمانة. اما ديال الدولة رخيصة، ديال الدولة عوض ما نخلص 6000 درهم في ديك 3 شهور نقدر نخلص 1000 درهم في 3 شهور كاملة. ولكن يمرمدوك بالبيا، يعطوك الدواء رخيص ولكن كيتكرفصوا عليك مزيان. دابا الحمد لله من تعلمت وفقت وعرفت باللي كاين اللي بيعوا الشراء، عرفت باللي كاين اليوتيوب كيدخلوا منه الناس الفلوس، عرفت باللي كاين تيك توك الناس كيديروا التحديات كيدخلوا الفلوس. بقيت كنقول غنولي لبلادي انايا وندير تما projet، ندير تما مشروع، ندير الكسوة، ندير الحوايج، ندير نكمل في les vidéos ديالي. الحمد لله تما في المغرب عندي ما يدار، كاين بزاف ما يدار، خصوصا الناس كيعجبهم هادشي ديال العروبية، يعني طيبي في العروبية، الناس يعني داكشي ديال العروبية، الناس داكشي ديال الطبيعة. انا ساكنة تما في العروبية، يعني بزاف المحتوى ديالي غادي يعجب بزاف ديال الناس، وغندخل اكثر من راني ندخل هنايا غير في اليوتيوب، يعني بزاف. دابا مين جيت هنا بقيت كنقارن شنو كاين هنايا وشنو كاين في المغرب، عرفت باللي في المغرب كاين فيه بزاف ما يدار وبزاف ديال الفلوس على هنايا والله العظيم. هو الفرق اللي كاين ما بين هنايا وما بين المغرب، وهو ان الخلاص مثلا في المغرب كتخلصي 50 درهم في النهار، هنا كتخلصي 50 درهم 60 درهم في الساعة، ولكن كتخدمي على الدوله. دوك الفلوس اللي كتجيبهم نتيا كل نهار كتقسمهم معاك الدولة في العام. يعني واش غادي نقول لك، هنايا في اوروبا تاكلي وتشربي وصافي. لبس، شوفي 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 وتشوفي. داكشي علاش انايا كنت خدامه عند الشوارف، ما الفلوس ما قدونيش، خصوصا دابا مع هاد الغلا وكل شيء ضروري تصيفطي واحد 3000 4000 درهم للمغرب. درت هاد الخدمة ديال التجارة الالكترونية وخليت الخدمة الاخرى بحرا يلاه بحرا يلاه، الحمد لله كنتخلص فيها 2 المليون في الشهر كنتخلص. راها وريتها لكم في الفيديو اللي قبل، اللي بغاو يشوفوا الخلصة ديالي كل شهر وكيفاش. الا خدمتي مزيانه كتخلصي حتى 5 المليون 6 المليون في الشهر، خدمتي شوية تخلصي 2 المليون مليون ونص، ما خدمتيش تخلصي ديك 3000 درهم 4000 درهم 5000 درهم 1500 درهم. شوفي انت على حساب الخاطر اللي عندك وعلى حساب الوقت اللي عندك. هاد الخدمة هادي ما فيهاش سوايع، خدمي على راسك من الدار والتليفون وراكي خدامه. غادي نخلي لكم الرقم ديالي البنات اللي بغاو يتواصلوا معايا، وغادي نخلي لكم الانستغرام ديالي باش تشوفوا اليوميات ديالي، تشوفوا البنات ما شاء الله خدامين معايا. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم، والناس اللي باغيين يجيو الله يسهل عليهم، كل واحد والعقلية ديالو وكل واحد وكيفاش. بزاف ديال الناس جاو ورجعوا، راه واحد الدري بعدا جا وراه غادي يرجع ما لقى ما يعجب هنايا. وهذا الشيء اللي غادي نقول لكم، اللي بغى يجي الله يسهل عليه. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم البنات، ان بزاف ديال الناس كيقولوا نورا واش جيتي بالزول ديالك، واش جيتي في هذه، كيفاش جيتي حارقه، كيفاش حرقتي. فسرت لكم كيفاش جيت فيزا البنات وما جيتش لخاطري، الحمد لله مزيانه مرتاحة بعدا من الصداع ديال خوتي نتاع ما نخرجش ما نديرش، راني هنايا كنخرج فوقاش ما قال لي راسي. اصلا انا ما عنديش مع نخرج، ما كنبغيش نخرج. الخريج اللي كنت كنخرجوا في المغرب كنت كنخرج نخدم، كنت كنخرج نخدم. هذا الشيء هذا هو الخروج اللي ما كانش عاجب بزاف ديال الناس. Alors هادشي اللي كاين البنات، والله يسهل على اي واحد. وكوني مراة وكون راجل، ما ديرش صحابات، الصحابات راه كيخرجوا عليك حبيبتي، والصحابة راه كيخرجوا عليك اخويا. دير صاحبك هو جيبك وصاحبك هو خدمتك. ما تيقش، ما عمرك دير واحد صاحبتك ولا صاحبك في الخدمة، هذاك راه واحد المنافس ديالك. المنافس ما عمرو يتسحب، المنافس يبقى منافس، والمنافس او الصديق ديال العمل ديال الخدمة ديما كيبغي يكون احسن منك، وديما كيبغي يتخلص خير منك، وديما كيبغي يكون هو اللي راضي عليه الشاف ديالك، يقول غير فلان واعر فلان واعر فلان واعر. ولهذا attention، حضي راسك ملي تخدم معاك، سواء كنتي في المغرب ولا كنتي هنا في اوروبا. اللي خدامه معاك ماشي صاحبتك حبيبتي، زميله في العمل. بغيتي ديري صاحبتك ديري امك، ديري جيبك، ديري عقلك، ديري واحد الحاجة تلاهي فيها خارج العمل ديالك. ديري انستغرام، ديري يوتيوب، ديري دخلي لهذا العالم ديال ال social media، راه زوين بزاف. ديري واحد الحاجة اللي نقيه، راه ماشي اي وحده دايرة يوتيوب ولا دايرة انستغرام ولا دايرة تيك توك راه خارجه الطريق ولا راها فاسدة ولا راه عاهره. راه كاين الناس اللي دايرين محتويات نقيين، دايرين طبخ، دايرين فلوغات، دايرين قصص، دايرين مواضيع، دايرين بزاف ديال الحويجات. ديري sport، ديري واحد الحاجه، ديري sport، ديري حاجة عمري بها وقتك من غير الخدمة ديالك. Alors هادشي اللي ننصحك به وهادشي اللي نقول لكم به. واللي بغيت نزيدكم واحد المعلومة اخرى، باللي هي انا عندي علين 5 سنين هنا في اوروبا وما عنديش صاحبتي وما دايرة صاحبتي وما غاديش ندير وما كنفكرش ندير. داكشي علاش عايشه هانيه وبخير وعلى خير، عندي وقتي لراسي، لصحتي، لولدي فقط. انا وكنصيب نشري السوايع، كنصيب نشري الوقت، فين عاد غادي نضيعو مع هادي ومع الاخرى. Alors هادشي اللي كاين كبيدات، خليت لكم الراحه. ما تبخلوش عليا ب like او لا ب j'aime، كما ما كنبخلش عليكم انا باي معلومه. ومازال ان شاء الله بزاف ديال الحوايج، ومازال ان شاء الله نعطيكم الناس اللي ناويين يجيو لهنا لاوروبا شنو خاصهم يديروا، لانني انايا جيت هنا وما درتش بزاف ديال الحوايج وندمت عليهم. Alors الفيديو الجاي ان شاء الله.